السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. donc كما قلت لكم في اخر فيديو، قلت لكم يعني كنظن انه غيكون اخر فيديو، mais فكرت في واحد l'opération اللي هي très importante، اللي هي كما شفتوا في العنوان validation des données. par exemple ملي كنصاوب شي projet très important هنايا ولا شي حاجه، donc خفت لا نتلف ولا شي حاجه، ندير شي erreur، par exemple ندير شي moins، وبالتالي كلشي غيمشي ليا في ال moins وما غاديش نشوفها حتى نخرجها. donc باش نتفادى هذا الامر هذا كنستعمل validation des données. donc par exemple هنا كنجي مثلا نجي لهنايا، نسيت انا بلاصة 17، جيت درت مثلا moins 17 par exemple، جيت ديك الساعة درت moins 17 entrée. donc هنا خرجت لي ناقص 16، وبالتالي هنا كلشي ترون ليا. donc باش نتفادى هذا الامر هذا كنسيليكسيوني على كلشي، كنمشي ل données، كنمشي ل validation des données، كطلع ليا la fenêtre. هاد la fenêtre هي فاش كان insérer داكشي اللي بيت. autoriser اشنو بيتي؟ بيت انا nombre entier ولا دير نتا date، على حسب. nombre entier عدد صحيح طبيعي. donc données واش يكون صغر ولا كبر؟ نقول ليه supérieur à، supérieur اش؟ à zéro، ندير zéro، très bien، supérieur à zéro. donc كما كتشوفوا قلت ليه supérieur à zéro، donc automatiquement ملي غادي نكتب انا هنا مثلا نجي لديك ناقص 12، نسيت درت ناقص 20 par exemple، درت ناقص 20 entrée، اش غادي يطرا ديك الساعه؟ ما يخلينيش، غيطلع ليا واحد ال message يقول لي la valeur que vous avez tapée المهم n'est pas validée، ما خداماش، غير ça y est وخصك تشونجيها السي محمد، دير 12 وتخليها. donc نخليك ديك الساعة دير. donc كذلك بالنسبة لداك ال message اللي كيطلع ليا، نقدر انايا نعلم راسي قبل. une fois انا نجي directement نكتب هنايا، كيطلع لي واحد ال message هنايا، كيطلع ليا كيقول لي شوف ما تنساش راه خصك دير عدد كبر من صفر. très bien. donc كيفاش كنجي automatiquement كان insérer، عاوتاني كنرجع ل validation des données، كنجي ال message de saisie. هاد ال message de saisie كنجي كندير titre، نقول ليه attention مثلا، نكتب فيها attention، وال message نقول ليه مثلا كبر من zéro، يعني faites attention راه خصك كبر من zéro. ديك الساعة انا كنجي كنكون خدام، كنوصل هنا 12 هادي مثلا، بلاصة ما ندير 12 بين ندير 20، اش كيطلع ليا في ال message؟ كما كتشوفوا attention كبر من zéro. donc كنعرف بلي خصني ندير كبر من zéro. sinon ما شفت كاع انا هاد attention ولا شي حاجه، نحيد كاع انا saisie de texte، يعني قبل يعني داك ال message اللي كيطلع ليا، اي message باغي يطلع ليا كنتحكم فيه، هو هذا اللي غديروه. très bien. يعني الا تجاوزت الامر ديال message saisie، قال لي راه خصك كبر من صفر، ما ديتهاش فيه، تجاوزتو، غيطلع ليا داك ال message ديال الغصايه اللي شفنا قبيله. donc انا داك ال message باغي نتحكم فيه، واش يحبسني ولا غير يعطي ليا information ولا افيرتيسمون؟ لا، بغيت انا يحبسني، داكشي très important. titre حتى هو، واش غندير في ال titre؟ ندير فيه حتى هو attention. وانا اش غنقول؟ اش غندير فيه هنا؟ نقول ليه doit être supérieur à الاخواناش doit être supérieur à 0، doit être supérieur à 0 entrée. automatiquement عطا ليا الاشارة ديال une fois نسيزي هنا ou bien sélectionner على هاد la cellule، اي cellule في هاد ال colonne هذا، كيعطي لي هاد الاشارة هادي. انا نتجاوز الاشارة ونجي ديك الساعة نكتب هنايا، نكتب كما قلت لكم moins، نكتب moins مثلا 18 entrée. donc ال message اللي غيطلع ليا الاخوان هو normalement خص يطلع ليا داك اللي كتبت. علاش ما طلعش؟ لا، خص يطلع ليا ال message ديالي اللي كتبت، خصني نسيليكسيوني على كلشي. donc نجي لهنا، la sélection contient plus d'un type de validation. انا اللي شونجيت هنا، شونجيت ملي شونجيت ما باش يخرج، شونجيت ما باش يخرج. donc تقريبا نجي نسيليكسيوني validation des données، هاد ال message هذا ما صدقش، حيتاش درت attention جوج المرات، le titre درت فيه attention، داكشي علاش. Donc نجي نكتبها الاخوان. مزيان، قلت لكم ديما les problèmes مزيان ملي كنديرو باش خص تقرا، راه داكشي اللي كيعطيك ال logiciel خصك تقراه، راه كيساعدك، ماشي كتكوانسا صافي كتوقف. نجي لهنا ندير par exemple le titre، ندير كيما درت، ندير هكا مثلا، نقول ليه doit être supérieur، تبقى majuscule ماشي مشكل، supérieur نديرو كاع حنا zéro وندير OK. Automatiquement نجي انا نكتب في هاد la partie هادي، نكتب مثلا moins deux، نجي نكتب، باغي نكتب جوج وكتبت، نسيت كتبت moins deux، كتوقع entrée. Donc كيما كتشوفوا طلع ليا ال message ديالي اللي كتبت doit être supérieur à zéro. Très bien. وكندير غير صاي وكنشونجي داكشي اللي بغيت. Automatiquement كنتعامل انا مع، يعني كنتعامل مع الجدول ديالي، كنتعامل مع validation ديال les données. كذلك كنجي كيما وريتكم كتسيليكسيوني gauche. بالنسبه لهنا بلاتي échappe، كتجي هنا مثلا كتسيليكسيوني على هادي وكدير مثلا باغي دير من الاعداد هنا، من عندنا من الكبير للصغير، نديرو من الصغير للكبير كما كتشوفوا، ولا الكبير للصغير هنا عاوتاني. المهم كتشونجي من الصغير للكبير. Sinon كتمشي عاوتاني l'angle، كتمشي soit l'angle هادي soit هنايا كتجي l'accueil، non، كتجي l'insertion. Très bien. كنقلب على وحده هنا، فين هي؟ هاهي trier et filtrer. بالنسبه لهادي très importante تاع الاخوان، فيها كيما شفتو الى سيليكسيونيتي droit فيها هنا trier personnel. هاد trier personnel هادي يعني كيخرج ليك كاع الجدول ديالك. كتسيليكسيوني على الجدول اللي بغيتي، مثلا هنا سيليكسيوني ال note الاولى وال valeur وتقولي واش de plus petite plus grande. شحال عندنا تما؟ 14، 7، 9، 11. نديرو plus petite، de plus petite au plus grande، يعني الصغير للكبير. Automatiquement كندير entrée، كتشونجا. هادشي اللي كاين. Sinon عاوتاني كنجي كندير filtrer، كتفلتري اللي بغيتي تفلتري. Donc الا درت filtrer كيمشيو هاد دوك les flèches اللي كانوا عندي هنا. Donc الا بغيت les flèches ديالي عاوتاني ما عليا الا نرجع لهنا وندير filtrer، كيطلعوا ليا les flèches ديالي. Donc الى عجبكم الفيديو ما تنساوش like، كذلك بارطاجيو الفيديو، وما تنساوش الاشتراك في القناه باش نزيدو نستمروا نشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. I'm in love with the coco.